اليوم حضرنا لمعرض الشرطة، الصراحة كان زوين، ولات عندنا فكرة جديدة على شنو صحاب الأمن اش كيديروا والشعب اللي كاينين واللي نقدروا حنايا نجيو الا بغينا نجيو نلتجئوا للشرطة شنو نقدروا نديروا وال matériel اللي كيخدموا به. وشكرا بزاف. كنا كنشوفوا غير التسخسيخ والشانطيات، كنشوفوا مساكن في ال chantier، ولكن دابا عرفنا شنو كيديروا بالضبط وكل واحد والتخصص ديالو كيفاش كيخدم. الصراحة هذه اول مرة غنشوف هذا المعرض هذا في مدينة اكادير، واغتنمنا الفرصة في هذا ال week-end هذا باش نجيو نشوفوا. يلا دابا تقريبا واحد 5 minutes هادي باش دخلت، ما شفتش كلشي الفرق اللي كاينين و les zones اللي كاينين، mais صراحة داكشي اللي شفت حتى لدابا بالنسبة للفرق تاع التدخل السريع ولا la partie ديال les mines، كان الصراحة التكنولوجي مزيانين و vraiment كنا شاكين. كنت جيت انا والصديق ديالي وما كناش عارفين بان عندنا هاد les technologies كاملين وهذا الشيء. ومن بعد المناسبة كنحيي الامن ديالنا، وصراحة فخورين بهم parce que داكشي كامل اللي كيعاودوا عليهم في كاع les événements اللي كيوقعوا، سواء في l'Amérique ولا في l'Europe، كيقولوا بانه chaque fois كيديتيكتيو شي حاجة كيكون زعما la partie marocaine كاينه فيه. المهم on est fiers بالامن اللي عندنا، وشكرا. السلام عليكم. عجبني هذا المعرض بزاف وجيت ليه البارح مع مدرسة السعديين، واليوم جيت مع بابا، وكنتمنى نولي بوليسي في المستقبل، وشكرا بزاف. عجبني داكشي كيفاش كي يقبضوا على الشفار بدون يحسوا باي ضرر، ويعجبني هذا المعرض بزاف، ونتمنى يولي شي معرض اخر ونجي ليه، والحلم ديالي نولي شي بوليسي. اليوم جبنا الوليدات ديال المدرسة باش نستجبوا للدعوة ديال الامن الوطني في الدورة الخامسة ديال الايام المفتوحة اللي منظمة بمدينة اكادير، اللي كتعرف واحد الاقبال كبير الحمد لله وتبارك الله. الدراري هذا الفوج الثاني هذا، دابا راه جاي ان شاء الله الفوج الثالث غادي نستقبلوه حتى هو. وتبارك الله كاين ما يتشاف هنا، الدراري عجبهم الحال بزاف، وشفنا الاروقه، مجموعة ديال الاروقه، منهم ديال الجريمه، منهم ديال الكاميرات، منهم ديال الاجهزه، منهم ديال التدخل السريع وديال الخيانه. ما شاء الله كاين ما يتقال، والبطاقه الوطنيه. المهم اش غنقول لكم، معرض في المستوى والحمد لله. كنتمناو التوفيق للامن ديالنا والله يحفظهم، وعاش الملك. بالنسبة لليوم حنايا فرحانين بزاف حيت حضرنا هذه الابواب المفتوحة وتعرفنا على بزاف الحوايج بالنسبة للتخصصات اللي كاينين في الامن الوطني، وصراحة بحال واحد الحب ديال الوطن تنمى فينا لداخل، ولينا كنفكروا اننا ندفعوا لهم ونكونوا واحد من شبكة الامن الوطني. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.